المهم السلام عليكم، تحياتي لكل الشرفاء، لكل الشريفات داخل الوطن وخارج الوطن. دائما في إطار التفاعل الإيجابي مع العديد من المواضيع القضايا اللي كتهم الشعب المغربي، في إطار المطالبة بالوطن ديال الحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية. الإخوان والأخوات، دائما تحت شعار عاش الشعب المغربي حرا كريما، والشعب المغربي يستحق العيش الكريم. الشعب المغربي يستحق الحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية. تحياتي الأخ إلياس، تحياتي لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن. الإخوان والأخوات، كما كتعرفوا أن العالم أصبح قرية صغيرة وأن الإعلام أصبح يلعب دور كبير. إخوان والأخوات، في التعريف بواحد مجموعة ديال القضايا، في المناهضة ديال الفساد، كذلك في إطار الدفاع على الكرامة ديال الإنسان. تحياتي الأخ ديال تالارواق، تحياتي الإخوان ديالنا ديال إساقن كتامة، ربي يحفظكم والله ينوركم. قلت الإخوان والأخوات، البعض يحاول أن يستهتر بالمقاطعة العالمية للمنتجات الفرنسية من داخل مدينة ديال رينكون. الإخوان والأخوات، عيد مبارك لكل المسلمين والمسلمات، عيد مبارك للبشرية جمعاء، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام جاء رحمة للعالمين. وكاين آية تقول: إنا أرسلناك رحمة للعالمين، إنا أرسلناك رحمة للعالمين، أي أن الرسول عليه الصلاة والسلام جاء رحمة للبشرية جمعاء، ولم يأتي فقط للمسلمين والمسلمات. من داخل مدينة ديال رينكون، تحياتي الشباب ديال جرادة، الحرية الكافة المعتقلين ديال الشباب ديال جرادة، والله يفرجها على الخيرة شباب ديال المدينة ديال جرادة، اللي صراحة كنتمنى لهم العيش الكريم وكنتمنى لهم الحرية. كما كتعرفوا أن الشباب ديال جرادة يطالبون فقط بالعيش الكريم، يطالبون بالبديل الاقتصادي في ظل إغلاق الدولة المغربية للمناجم. من داخل مدينة ديال ريكون نتفاعل مع مع المعتقل السياسي، على أساس أن الاعتقال السياسي هو قضية طبقية. وكذلك الإخوان والأخوات، أن المقاطعة هي صرخة ديال الشعوب ضد الحقرة، ضد الفساد وضد الظلم. إخوان والأخوات، واحد دقيقة نبارطاجي هذا المباشر وغنرجع لعندكم. وأما الإخوان والأخوات، البعض يحاول كيف ما قلت أنه يبخس المقاطعة ديال المنتجات الفرنسية. نقول أن المقاطعة ديال المنتجات الفرنسية من الشعب المغربي فقط، في السنترال، وكذلك إخوان الأخوات في ذاك المقاطعة ديال إفريقيا وديال سيدهم علي. كان جا لهنا المدير ديال سنترال للمغرب واعتذر شخصيا على على ذاك المقاطعة اللي كان داروا المغاربة من داخل مدينة ديال ريكول. الإخوان والأخوات، نقول أن المقاطعة هي الصرخة ديال الشعب ضد الفساد والاستبداد. المقاطعة هي سلوك حضاري وثقافة شعب. المقاطعة هي من أجل الاقتصاد التنافسي ضد الاقتصاد الاحتكاري. نقول أن الأذناب نقول أن الأذناب ديال الفضاء أو الأحفاد ديال اليوطي لن ينجحوا في إيقاف زحف المقاطعة ديال المنتجات
الفرنسية، لأن الشرفاء ديال العالم والشريفات ديال العالم لن يتراجعوا على النصرة ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. من داخل مدينة ديال ريكون إخوان الأخوات نقول أن المقاطعة هي الفخر ديال الانتماء. وبغينا ولا كرهنا الناس اللي كيقول لك أننا إذا قاطعنا المنتجات الفرنسية غادي نبقاو عايشين فقط بالغسول والملاح الحية. بالعكس، أن الشعب المغربي سيستهلك المنتجات المغربية. على الأقل نقاطعوا المنتجات الفرنسية اللي معروفة، كالمنتج ديال سنترال، كذلك المنتج ديال توتال، المنتج ديال كاريفور، المنتج ديال غولواز. كاين واحد المنتوجات الفرنسية اللي المواطن المغربي يعني مطالب بالمقاطعة ديالها. من داخل مدينة ديال ريكون ربي يحفظكم كنقول لكم ان هذه المقاطعة ان شاء الله مباركة، فيها واحد مجموعة ديال الدول الإسلامية في إطار النصرة ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. نقول إنا أرسلناك رحمة للعالمين وإنك لعلى خلق عظيم. إخوان الأخوات، بغينا ولا كرهنا أن المقاطعة ستجعل الدولة الفرنسية تعرف يعني القيمة الحقيقية ديال الدين الإسلامي، وغادي تعرف يعني المعزة والمحبة ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. يعني قلت أن الدولة الفرنسية من خلال هذه المقاطعة المباركة ستعرف قيمة الدين الإسلامي، وأن أي يعني رئيس دولة أو أي دولة في العالم إخوة الأخوات ستعيد النظر من خلال أنها غادي تحترم الديانة الإسلامية، تحترم الرموز ديال الدين الإسلامي، تحترم الرسول عليه الصلاة والسلام. كذلك إخوان الأخوات يعني واش الصوت كاين الاخوان؟ الصوت كاين؟ الا كاين الصوت نكملوا. السلام عليكم. خاي سفيان خصك تتصل لانه يعني ما عنديش الكاميرا. اخوان واش كاين الصوت ولا لا؟ واش كاين الصوت الاخوان؟ المهم الاخوان والاخوات نتمنى ان الصوت يعني باقي الصوت الاخوان ولا لا؟ واش كاين الصوت ولا لا؟ كاين الصوت نكملوا. السلام عليكم. المهم اخوان كاين الصوت نكملوا، ما كاينش الصوت غادي نوقف هذا المباشر هذا، لانني درتو على المقاطعه ديال المنتجات الفرنسيه اللي صراحه يعني انخرطت فيها العديد. اخوان الاخوات ربي حفظك خي عبدو. قلت اخوان الاخوات ان البعض يحاول يعني ان يبخس المقاطعه ديال المنتجات الفرنسيه. اقول اخوان الاخوات ان المقاطعه الفرنسيه هي عبره لكل الدول في العالم، لكل رؤساء ديال العالم، باش يعرفوا ان الدين الاسلامي كيف ما قال ماكرون لا يعيش ازمه في الخطاب. الدين الاسلامي الاخوان والاخوات دين ديال الامه ديال اكثر من مليار ونص. بغينا الاخوان والاخوات ولا كرهنا الدين الاسلامي يعني منصور يعني من عند الله عز وجل. وكاينه ايه انا انزلنا الذكر وانا له لحافظون، يعني اننا ما كنتظروش من الحكام ديال العرب، ما كنتظروش من الرؤساء، ما كنتظروش من الملوك الاخوان والاخوات انهم يدافعوا على الرسول عليه الصلاه والسلام، ما كنتظروش من الرؤساء ومن الملوك انهم يدافعوا على الدين الاسلامي. نقول ان اراده الشعوب من اراده الله، لانه بغينا ولا كرهنا الدين الاسلامي سينصر الاخوان والاخوات يعني بالشعوب الاسلاميه وكذلك بالانسانيه. اللي صراحه ملي كنقولوا الانسانيه نقول انا ارسلناك يعني رحمه للعالمين، يعني ان الرسول عليه الصلاه والسلام
لم يأتي للأمة الإسلامية فقط، وإنما جاء الإخوان والأخوات يعني للبشرية جمعاء، لأنه بغينا ولا كرهنا الدين الإسلامي الإخوان والأخوات هو الدين ديال السلم، الدين ديال التعايش، الدين ديال الوسطيه، الدين ديال الاعتدال. حتى ذاك الجريمه اللي دارت اليوم فرنسا يعني بجوار كنيسه تبين الاخوان والاخوات ان يعني من قام بها هو مواطن فرنسي يعني من اليمين المتطرف. نقول ان المسلمين يعني والمسلمات يعني دائما مع السلم، ان الاسلام يعني ينبذ العنف، واننا دائما نقول ان المعركه الاخوان والاخوات هي معركه الوعي، لاننا دائما نقول نحتاج الى ثوره فكريه لكي نطالب بالتغيير. محمد عليه الصلاه والسلام يعني مطلوب اننا كاملين يعني نقاطعوا المنتجات الفرنسيه. اذا كنا ما قادرينش نقاطعوا توتال، ما قادرينش نقاطعوا لافاشكيري، ما قادرينش نقاطعوا سنترال، ما قادرينش نقاطعوا توتال، ما قادرينش نقاطعوا يعني كولواز، واحد مجموعه لوسيور، واحد مجموعه ديال المنتجات الفرنسيه من اجل النصره ديال الرسول عليه الصلاه والسلام. فهذه مهزله. في اخر المطاف شكون اللي يحسن الاخوان والاخوات؟ واش انني نشري الحليب من عند الفلاح المغربي ولا من عند الفلاحه المغربيه، ولا نشري انه الجبن من عند واحد المراه القرويه، ولا انني نشري الجبن ديال المغرب جبن طبيعي، ولا نمشي نكريفور ولا نمشي لمرجان ونشري يعني المنتجات الفرنسيه لرئيس يتهجم على الدين الاسلامي ويقول ان الخطاب يعني الديني، ان الخطاب الاسلامي يعيش ازمه حاليا. اخوان الاخوات يعني بعد المقاطعه ديال الشعوب الاسلاميه والاحرار والحرائر في العالم، اللغه ديال ماكرون والخطاب ديال الدوله الفرنسيه تغير الاخوان والاخوات بفضل المقاطعه ديال الاحرار والحرائر للمنتجات الفرنسيه، من خلال ان ماكرون يقول ان فرنسا تعيش ازمه، فرنسا تعيش ازمه، والدول الاوروبيه او الاتحاد الاوروبي سيساعدها في هذه الازمه. نقول ان اي دوله اسلاميه ستساند ماكرون في هذه الازمه من خلال الدعم الاقتصادي، نعتبرها دولة صراحة خارج التاريخ، ونعتبرها الإخوان والأخوات يعني تتهجم يعني بطريقة مباشرة على الرسول عليه الصلاة والسلام. يعني الدولة الفرنسية يجب أن تتحمل المسؤولية التاريخية من خلال الإساءة الرسول عليه الصلاة والسلام، كذلك من خلال إعادة ديال النصر ديال الرسوم المسيئة يعني للرسول عليه الصلاة والسلام في الجريدة ديال شارلي إبدو. كذلك حتى هذا الخطاب ديال فرنسا هو خطاب الإخوان والأخوات يدخل في إطار زرع الاحتقان يعني في العالم ككل، لأن حرية ديال التعبير إخوان الأخوات لها حدود. حرية التعبير لا تخول لفرنسا أن تتهجم على الرسول عليه الصلاة والسلام. إذا كانت يعني هناك قانون ديال الحرية ديال التعبير، يجب أن يكون هناك قانون ديال تجريم يعني ازدراء الأديان، لأنه بغينا ولا كرهنا إذا كان الغرب يعني يتبجح بواحد مجموعة ديال القيم ديال الحرية وديال الديمقراطية، نقول إخوان الأخوات أن هناك واحد مجموعة ديال المصطلحات كالتعايش، حوار ديال الأديان، الاعتراف يعني بالآخر. يعني بغينا ولا كرهنا ما يمكنش أنه تجي يعني تهجم على الرسول عليه الصلاة والسلام، والأمة الإسلامية مليار ونص ديال المسلمين غادي يبقاو يتفرجوا، لأن بغينا ولا كرهنا تحية عالية للشعب ديال بنغلاديش. بنغلاديش يعني خرجوا يعني بالالاف المؤلفه رغم الكورونا لنصره الرسول عليه الصلاه والسلام. شفنا واحد مجموعه ديال الدول الغير العربيه التي تدافع على الدين الاسلامي، تدافع على الرسول عليه الصلاه والسلام. شفنا الموقف ديال تركيا، شفنا الموقف ديال اندونيسيا، شفنا الموقف ديال باكستان، واحد مجموعه ديال الدول الاسلاميه التي يجب ان تكون قدوه يعني الدول
الاسلاميه في اطار اخوان والاخوات انها يعني وصلت لواحد المستوى الاخوان والاخوات انه ولا عندها الاكتفاء الذاتي. كنتكلم هنايا على ماليزيا، اندونيسيا، كنتكلم على تركيا، من داخل مدينه ديال ريكول. اخوان والاخوات، اقول مقاطعون للمنتجات الفرنسيه، ولا عزاء لادنى فرنسا، ولا عزاء يعني الاخوان والاخوات لاحفاد اليوطي. نحن مغاربه ومسلمون، وفرنسا الى مزبله التاريخ. اللي عنده ديك العقده يعني من الدين الاسلامي، واللي عنده العقده من الرسول عليه الصلاه والسلام، واللي كنقولوا الاخوان والاخوات يعني بحال اللي باقي يعني متشبع بالثقافه الفرنكفونيه، نقول ان فرنسا هي السبب في التخلف ديال المغرب. فرنسا هي السبب في المعاناة التي نعيشها كمغاربة. فرنسا هي التي استعمرت المغرب، هي التي اغتصبت يعني النساء في المغرب. فرنسا هي التي سرقت الخيرات ديال المغرب. فرنسا هي التي قتلت الاجداد المغاربه. وفي اخر المطاف كيجي واحد يعني مغربي وكيقول لك انا علاش غنقاطع فرنسا؟ اذا قاطعت فرنسا غادي نعيش غير بالغسول والملح الحيه. يعني هذا استهتار واحتقار حتى للمغرب. نقول ان المغرب اللي كتحتقروها الاخوان والاخوات، نتمنى انكم تبارطاجيو الاخوان والاخوات. المغرب اللي كتحتقروها الاخوان والاخوات، ما عنده اللي ما عندهاش فرنسا، ولكن عنده اللصوص، عنده الشفاره، عنده ناهبين ديال المال العام، وعنده النخبه الفاسده. لانني دائما اقول الاخوان والاخوات كما قال غرامشي: المثقف الذي لا يلامس الهموم ديال الشعب لا يستحق اللقب مثقف. المثقف ماشي هو الذي يتقن اللغه الفرنسيه واللي كيعرف يعني الفلاسفه ديال فرنسا وكيعرف يعني التاريخ ديال فرنسا. واقول حتى ان الثوره الفرنسيه اللي كيقولوا مبنيه على الحريه والمساواه والاخاء، اين هي الحريه؟ اين هي المساواه؟ اين هي الاخاء؟ وفي اخر المطاف اخوان الاخوات كيدخل عندي هنا مغربي كيقول لي انت غير كتخربق مقاطع المنتجات الفرنسيه، الموظف فرنسي، الاداره فرنسيه، الترم فرنسي، وكل شيء فرنسي. هذا لا يعني اننا الاخوان والاخوات نتخاذلوا في الدفاع على يعني على المنتوج الوطني. هذه مناسبه للشعب المغربي، مناسبه يعني حتى للاحرار والحرائر داخل هذا الوطن الجريء، باش انهم يعرفوا شنو عندهم في المغرب. واش عندهم شي بطاطا د المغرب؟ واش عندهم شي زيت د المغرب؟ واش عندهم شي ملاح د المغرب؟ واش عندهم شي سكر د المغرب؟ واش عندهم شي ضوء د المغرب؟ واش عندهم شي ماء د المغرب؟ يعني باش نعرفوا حنا المنتجات ديال المغرب والمنتجات الفرنسيه. لانه لا يعقل اننا في هذا الوطن الجريح يعني كل شيء يعني فرنسي. بالعكس، انه كاين بطاطا د المغرب، كاين مطيشه د المغرب، كاين حوت د المغرب، كاين الزيت د المغرب، كاين الطحين د المغرب، كاين يعني واحد مجموعه ديال المنتجات المغربيه. غير اللي بغى يمشي يشري يعني المنتجات الفرنسيه من داخل مدينه ديال ريكون. اخوان الاخوات، نقول حتى الناس يعني اللي في فرنسا يعني وكيتهجموا على النبي بن عيسى. شكون اللي جعلك انك تركب قوارب الموت؟ شكون اللي جعلك الاخوان والاخوات انك تركب في الزودياك ب5 الملايين وتطلع لاسبانيا وتكملها لفرنسا؟ اليس يعني التفقير ديال فرنسا القاره الافريقيه؟ وشفنا واحد مجموعه ديال الشباب الافارقه الاخوان والاخوات اللي كيفتخروا بالجذور ديالهم الافريقيه داخل فرنسا. لانهم اللي كيتكلموا معاه بعنصريه كيقول له لا يحق لاي فرنسي ان يمارس العنصريه على الافريقي، لان الفرنسي سرق الخيرات ديال افريقيا. الفرنسي يعني نهب الخيرات ديال فرنسا ديال افريقيا. لانه ذاك الافريقي يعني لا تصور انه ملي كنتكلموا على افريقيا مليون شاهد بالجزائر يعني من النظام الفرنسي الامبريالي الاستعماري. كنتكلموا على 800,000 ديال الشهداء والشهيدات في رواندا، كنتكلموا على شهداء في المغرب
في اخر المطاف يعني ملي دايرين المقاطعه على فرنسا كنلقاو واحد مجموعه ديال المطبلين والمزمرين لفرنسا، وواحد كيقول لك انه اذا فتحوا الحدود كلشي غادي يمشي فرنسا، اذا داروا الاخوان والاخوات يعني الفيزا كلشي غادي يهرب فرنسا، من حقه يمشي لفرنسا. فين الخيرات ديال المغرب داتها فرنسا؟ باش نكونوا واضحين، فرنسا ما خلات من افريقيا والو، فرنسا طحنت لافريقيا، لا فرنسا ولا اسبانيا ولا بريطانيا، واحد مجموعه ديال الدول الاستعماريه هي السبب في التخلف ديال الدول الافريقيه. من حق المواطن المغربي يزور فرنسا، من حق المواطن المغربي يزور بريطانيا، يزور اسبانيا، لانه هذه عنصريه. لان اذا كنا حنا كدار علينا الفيزا والتاشيره باش ندخلوا اوروبا، فالاوروبيين كيدخلوا لافريقيا بلا فيزا، وهذه اكبر عنصريه في حق الانسان واكبر اخوان والاخوات اكذوبه في العالم، وهو الديمقراطيه. لانه ملي كيشوف الاعلان العالمي لحقوق الانسان في سنه 1948 كيقول لك ان الانسان الحق في الحياه، الحق في الهجره، ولكن ملي كنجيو لارض الواقع ما كاين والو، كاين حرب، يعني كاين حرب حضاريه، كاين الغرب اللي هو يعني العالم الاول، وكاين افريقيا في العالم الثالث. وافريقيا صراحه ما غادي يخليوهاش تكون دوله مصنعه، غادي دائما يخليوها واحد السوق استهلاكيه ديال العالم الاول. لانه كما كنقولوا الاخوان والاخوات هذه حرب حضاريه وحرب اقتصاديه، وبغينا ولا كرهنا اي انسان مسلم بغض النظر على الحاكم ديالو، بغض النظر على الموقف ديال الدوله ديالو، اخوان الاخوات غادي يقول اللهم هذا منكر، وغادي يدافع على الرسول عليه الصلاه والسلام. لانني دائما اقول اخوان الاخوات ان ما نقوم به هو الواجب، هذا ماشي نضال، وانما انسان الا ما يدافعش على الدين ديالو، ما يدافعش على الرسول ديالو، هذا ماشي انسان. اخوان الاخوات هذا يعني اذا كتقول مسلم على الاقل اضعف الايمان، انسان يدافع يعني غير بالمقاطعه، قاطع المنتجات الفرنسيه. لانه الناس اللي كيتكلموا على المقاطعه نقول ان المقاطعه حررت دولا باكملها. تصور ان المطهمه غاندي ما ضرب حتى قرطاسه في الهواء وجاب الاستقلال للهند من اكبر دوله استعماريه اللي هي بريطانيا او انجلترا، فقط بالمقاطعه ديال المنتجات البريطانيه والانجليزيه. وفي اخر المطاف اخوان الاخوات المقاطعه غادي تضطر يعني انه فرنسا يعني تعرف شكون هما المسلمين، بعدا باش تعرف المسلمين شكون هما. نحن هنا انا ما كندعم حتى شي منتج، وانما كنقول انني ضد المنتجات ديال فرنسا، يعني ان الانسان خصو يقاطع يعني المنتجات الفرنسيه. وفي اخر المطاف يعني نقول كما قال المرحوم والمجاهد محمد بن عبد الكريم الخطابي، قال الاستعمار مله واحده، الاستعمار مله واحده. لانه الناس اللي كانوا كيتكلموا على مثلا فرنسا واسبانيا والمانيا مثلا هنا في شمال المغرب، يعني اخوان الاخوات يعني كانت واحد الحرب على الشمال المغرب، وكان يعني القصد ديال شمال المغرب بالغازات السامه اللي خلات مجموعه ديال الضحايا ديال السرطان هنا في شمال المغرب، وكان مساهم فيها يعني كنتكلم هنايا على المانيا وفرنسا وكذلك اسبانيا. الاخوان والاخوات من داخل مدينه ديال ريكون كانت واحد المقوله قالوا انهم جاءوا لتمديننا، نعم جاءوا لتمديننا بالغازات السامه، يعني ان الاستعمار مله واحده، وان المقاطعه ديال المنتجات الفرنسيه هي واجب على كل انسان حر، على كل مسلم حر وكل مسلمه حره. بغينا ولا كرهنا غادي نبقاو مقاطعين للمنتجات الفرنسيه، ونعتبر ان المقاطعه هي الصرخه ديال الشعب، وكذلك هي ضد الحقره، ضد الظلم، كذلك ضد التهجم على الرموز ديال الدين الاسلامي. وكذلك نعتبر ان المقاطعه هي واحد المدخل من المداخل ديال الاقتصاد الوطني، الاقتصاد التنافسي، الاقتصاد الغير احتكاري. لا يمكن يعني ان الترام ديال فرنسا ومجموعه ديال فرنسا بغينا في المغرب اخوان والاخوات ان المغرب يكون عنده، المغربي يكون عنده واحد الثقافه ديال شراء المنتجات المغربيه، المغربي يحس براسو بانه مغربي
عوض انه يمشي ويشري واحد المجموعه ديال المنتجات الاجنبيه من داخل المدينه ديال لينكولن. اقول كما قال المرحوم المجاهد محمد بن عبد الكريم الخطابي، يعني الكفاح الحقيقي هو الذي ينبثق من وجدان الشعب ولا ينتهي الا بتحقيق الانتصار. ان المعركه ضد فرنسا هي معركه مستمره، وان شاء الله هذه المقاطعه مقاطعه مباركه. بغينا ولا كرهنا الاخوان والاخوات دائما هذه المقاطعه كتقوضى مليار ونص ديال المسلمين والمسلمات، ان الامه الاسلاميه ما زالت حيه، رغم انه البعض كيحاول انه يصور انها خارج التاريخ. نقول ان الاسلام بغينا ولا كرهنا كاين امه مليار ونص فيها الشرفاء فيها الشريفات لن يسمحوا لاي كان بالاساءه للرسول عليه الصلاه والسلام. كذلك غادي يبقاو مقاطعين للمنتجات الفرنسيه، وكل تخاذل يسجل تاريخيا على المتخاذل في اخر المطاف. الانسان يقوم بالواجب في اخر المطاف. يقول المرحوم والمجاهد محمد بن عبد الكريم الخطابي في الحياه لا يوجد نصر او هزيمه، فشل او نجاح، وانما الواجب، وقد قمت بالواجب قدر المستطاع. اخوان اخوات، انسان يقوم بالواجب ديالو، الواجب وهو مقاطعه المنتجات الفرنسيه اللي صراحه غادي نخليوها درس لاي رئيس دوله، درس لكل دوله غادي تهجم على الدين الاسلامي، غادي تذكر هذه المقاطعه التاريخيه ديال واحد المجموعه هي في الكويت، كاينه في قطر، كاينه في مصر، كاينه في المغرب، كاينه في باكستان، كاينه في افغانستان، كاينه في تركيا، في بنغلاديش، كاين واحد المجموعه ديال الدول الاسلاميه اللي منخرطه في هذه المقاطعه العالميه. وكيجي واحد كيقول لك ما الجدوى من المقاطعه ديال المنتجات الفرنسيه. اقول لكل من له الحنين للمستعمر الفرنسي، مكانك ليس بيننا. احفاد اليوطي ليسوا مغاربه، احفاد اليوطي ليسوا مسلمين، كذلك ادناف فرنسا ليسوا مغاربه. المغاربه الاحرار والمغربيات الحرائر عندهم غيره على الدين الاسلامي، وكيدافعوا بحرقه على الرسول عليه الصلاه والسلام. الدين الاسلامي اعظم من فرنسا، الدين الاسلامي اعظم من اوروبا، الدين الاسلامي اعظم من مصلحه شخصيه. من داخل مدينه ديال رينكون مقاطعون، وعلى العهد بقول مقاطعون اخوان الاخوات. هاد فرنسا هذه غادي تعرف انها دوله استعماريه، دوله امبرياليه، دوله بنت الرفاهيه ديالها على الخيرات ديال افريقيا. التاريخ ديالها اللي كتحاول انها تلمعوا بعصر الانوار والثوره الفرنسيه وداك الشعارات الزائفه ديال المساواه والحريه والاخاء، هذه كامله شعارات من اجل النهب والسرقه ديال الشعوب. لانه بغينا ولا كرهنا فرنسا عندها الخامسه، اللي عندها خامسا في الاحتياطي ديال الذهب، وما عندها حتى منجم. وكيف ما قال وزير الخارجيه الايطالي قال لولا الخيرات ديال افريقيا لكانت فرنسا تحتل الرتبه 15 في الترتيب العالمي، وحاليا واقيلا كتحتل الرتبه 5 من داخل مدينه ديال رينكون. تحياتي كل انسان حر عنده غيره على الدين، وتحياتي كل انسان عنده غيره على الحق، لانه في اخر المطاف ما ضاع حق وراءه مطالب. وفي اخر المطاف اخوان اخوات نقول لا للحياد كما كنقولوا دائما، الساكت عن الحق شيطان اخرس. من داخل مدينه ديال رينكون عيدكم مبارك، وان شاء الله الدوله الدوله كنتكلم على الامه الاسلاميه غادي تبقى دائما في الرياده بالشعوب التواقه دائما التحرر. لانه بغينا ولا كرهنا الانسان المسلم انسان يؤمن بالله عز وجل، وفي آخر المطاف لا قداسة إلا لله عز وجل.
يعني كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. القداسة لله عز وجل فقط، ولا قداسة لغير الله. نقولها من داخل مدينة يريكون: الحرية للمعتقلين والكرامة للشعب. وإن شاء الله يعني نتمنى أننا نلقاوكم بشي مباشر آخر، لأن هذا المباشر درته فقط باش نأكد لكم أن كل يعني من يحاول أن يبخس المقاطعة ديال المنتجات الفرنسية لن ينجح. وذاك المبرر أن إذا فتحت يعني القنصلية ديال فرنسا، الفيزات المغاربة كاملين يديروا الفيزا، من حقهم يديروا الفيزا كما هما كيجيو المغرب حتى حنا من حقنا نمشيو للعالم ككل. هذا حق إنساني وحق يعني كوني وحق شمولي أن الإنسان يمشي فيما بغى، ولكن بحكم العنصرية وبحكم يعني الظلم أن الإنسان الإفريقي محكوم عليه يبقى في إفريقيا، والإنسان ديال العالم الأول مسموح له يعني يسافر في العالم كامل. من داخل مدينة ديال ريكور بحفظكم والله ينوركم. المقاطعة فخر الانتماء، والنصرة ديال الرسول عليه الصلاة والسلام هي واجب على كل إنسان قبل أن يكون مسلما، لأن الإنسان الحر لن يقبل يعني بالإساءة لأي ديانة، سواء يعني كانت المسيحية أو كانت اليهودية أو كان يعني حتى الإنسان يعني عنده معتقد يعني لا سماوي، من حقه أنه يعتقد في إطار الحرية ديال التدين، كذلك في إطار التسامح، وكذلك في إطار الاعتراف بالآخر وحرية ديال التعبير. إخوان الأخوات، يعني لا يمكن يعني أن نتكلم على حرية ديال التعبير حين نضر واحد الأمة للعدد ديالها يفوق 1.5 مليار من داخل مدينة ديال ريكون. ربي يحفظكم والله ينوركم. يعني دائما نقولها ونتحمل المسؤولية: اللهم اتي بايت ولا حليب الشمايت، مقاطع وراسي مرفوع ما مشري ما نبيع. والصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى خير البشر محمد صلى الله عليه وسلم. ربي يحفظكم.